صباح الجمال والكريستال على اجدع واحلى واجمد والذ وامز، سواء نقل في الدنيا الكبيره الواسعه كلها. ما تهمل يا اسطى بقى، سيبنا نشوف شغل، عايز اروق على الغاليه لحد ما ارجع لها من شهر العسل. ترجعي فين يا سكينه؟ انسي خلاص يا بنت، ده انا هسيغك وهستتك وهملالك حجرك ده فلوس، رزم فلوس يا سكينه. انسي بقى النقل بقى والشيل والحد والتعب والهم ده بقى، عاوزك تقتلي الدكر اللي انا شايفه ده. تطلعيلي الانثى اللي جواكي. والله ما في، ولو كان في كنت عزتها عنك يعني يا اكرم. لا في يا سكينه، وانا مراهن ان في. طلعها لي بقى. ما تلم روحك بقى يا اسطى، خلينا نشوف اكل عيش. يا بنت بلاش غباوه، يعني انا هفضل صابر وماسك نفسي كل ده واجي افلت قبل الجواز بشهر؟ انا عاوز ارسيكي وافطمك على الليله الكبيره قوي اللي احنا داخلين عليها. حد الله ما بيني وما بين الحرام، انت قلت ما فيش شمال تاني. طبعا ما فيش شمال بعد الجواز، واحنا لسه ما اتجوزناش. ما احنا بنحضر للجواز. يا سكينة دي آخر نوبة، النوبة الكبيرة اللي هتخلينا نمسك في اليمين كده بإيدينا وسناننا وما نحلوش تاني. هو أنت يا اسطى الشيطان مأجر دماغك مفروش؟ قلت لك 100 مرة الجواز عامل زي العمارة، اتبنت على خرسانة مخوخة هتتطربق فوق دماغنا وفوق دماغ عيالنا. يرضيك تتطربق فوق دماغ محمد؟ محمد؟ لا طبعا، كله إلا محمد. يا بت قسما بالله أنت ظلماني، والظلم ظلمات وأنت عارفة. عملية نضيفة كريستال يا سكينة، لا فيها مخدرات هتلحس دماغ الشباب ولا اثارات هتزعل ام الدنيا منينا. شويه المظات داخلين من بره، بدل ما يدفع عليهم جمارك بالملايين دخلهم انا بطريقتي سالكه نظيفه، احنا نستفيد وخلي الفقير يتقلمز. ده انا والله العظيم وطن. طن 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 يا عم الوطن، عايز ايه؟ لعبه دي انا العبها كلها في ملعبي، هأنن بالكوره وهرقص الجميع وهشوطها بوش رجلي في المقص. محدش يعرف يخلعني بقى من كل ده غيرك انت. ماشي يا ابو مك، بس انا حاسه ان انا زي الحمار اللي بينهق ومش فاهم حاجه. تعالى احمر وانا افهمك على كل حاجه. يا عم سيبنا نطلع الطلعه دي وبعدين بقى بالليل نشوف هنتكلم في ولا نعمل ايه. يلا اطلعي انت الطلعه وانا مستنيكي في النزل، بس ما تعويش عليا. ابو النعمه يا عمر، خلي بالك من النفس. عمر وكل كويس. حاضر، يلا في رعايه الله. ماشي. جاب خليش حد يعكس. قمر اوعى حد يعكس. على بركة الله. ده الحفلة فرحنا يا حبيبتي. ومين قال لك اصلا ان انا هوافق عليك؟ يعني انت راجل متكبر ومفيش علاقه عدله واحده في حياتك. انا ما اعرفش انا بحبك على ايه. عبيط انا قوي برضه يا بنتي، ده انا اي ست في الدنيا دي تتمناني، بس انا بحبك انت وبس. ماشي، هروح اشوف رانيا. اوكي ما تاخريش عليا. ماشي، عشان متوحشين. وانت كمان. عاجبك الصرف اللي عماله تعمله رانيا ده يا رضوى؟ فلوسها بقى وحقها. لا مش فلوسها لوحدها، دي فلوسنا كلنا. بس دلوقتي فلوسها وانت ماشيني وراك زي العبيطه يا شريف، وانا عماله اخسر. النتيجه بتحسب اخر الماتش يا رضوى، وانا وانت اللي هنطلع كسبانين في الاخر. وكل حاجه بابا كتبها باسم رانيا هتبقى بتاعتي انا وانت وبس. بس رانيا مستفزه قوي، مش مكسوفة وهي عاملة حفلة بالمنظر ده، ولسه البوليس ما حسمش حتى وفاة بابا طبيعية ولا مات مقتول. لا بالعكس، ده هي كده بتبين للناس انها مش همامها موت بابا، وان كل الدراما اللي كانت عاملاها في الاول دي تمثيل في تمثيل. ولا فارق معاها حد. خد التقيلة، رانيا نازلة تدير الشركة من بكرة. انت بتقولي ايه؟ نحمد ربنا انها ما رمتناش في الشارع وسايبانا نعيش معاها في البيت.
يا جماعة معلش اسمعوني ثواني مش هطول عليكم. النهاردة بالنسبة لي يعتبر تاني أحلى يوم في حياتي. طبعا كلكم عارفين أحلى يوم إيه، اليوم اللي أنا اتجوزت فيه رانيا، مش محتاجة كلام يعني. ومش عشان عيد ميلاد كوكو، لأ، مع إن عيد ميلاد كوكو ده بالنسبة لنا حاجة مهمة جدا، بس عشان خاطر النهاردة رانيا أثبتت لنا قد إيه هي بني آدمة قوية، قدرت تعدي من فترة صعبة جدا في حياتها، وهي وفاة واحد من أعز الناس على قلبي، أستاذ يسري الصنهوري، الله يرحمه. ربنا يخليكي ليا في حياتي يا حبيبتي. يخليكني. أنا مش عايزاكم تستغربوا إن ده أول ظهور ليا بعد وفاة بابي الله يرحمه. لأن النهارده بس وبعد 3 شهور قدرت إن أنا أعمل كده. وأنا متأكدة إن بابي الله يرحمه مستحيل يكون حد قتله. زي ما أنا متأكدة إنه لو كان لسه عايش كان زمانه واقف وسطينا دلوقتي وبيضحك، لأن طول عمره كان بيحب الضحك. وأنا النهاردة بس قدرت إن أنا أعمل بوصيته وأكون إنسانة قوية وأقف على رجلي تاني، وقررت إن أنا أعمل كل اللي طلبه مني. عشان كده من بكرة أنا هنزل الشركة وأديرها، وأكيد هيساعدني في كده رضوى وشريف وزين، لأن دول أهم ناس في حياتي. زي القمر يا حبيبتي. ميرسي يا شريف. أنا مبسوطة قوي يا رانيا إنك رجعتي زي الأول تاني. ميرسي يا رضوى. الحمد لله. جميلة، بجد ميرسي على كل اللي عملتيه معايا الفترة اللي فاتت. أنت بجد أكتر من أختي. أنت مش عارفة أنت بالنسبة لي إيه. أنا بحبك قوي. أنا كمان بحبك قوي. هابي بيرثدي كوكو. دلوقتي يا جماعة يلا عشان نطفي التورتة الكوكو.